السلام عليكم، معكم اوباما بايكر في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم نديرو test ride لهاد التحفة الفنية الصغيرة، الزونتيس 155 i. المهم test ride ماشي review. المهم بالنسبة للمعلومات ديال الموطور، داكشي كامل ديالو غنخليه لكم في ال description، نخلي لكم fiche technique ديالها اللي بغى يعرف كلشي، اولا غنكتبهم لكم هنا الفوق ولا لتحت ولا المهم غالبا غنخلي لكم lien في ال description. انا دابا غادي ندير لكم غير test ride، يعني شوفوا الموطور واش صالح ولا ما صالحش، الجلسة كيفاش دايره، ال guidon، كاع داكشي اللي غادي نحتاجو. يا ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيده. اللي ما دايرش abonner يديرها، اللي ما دايرش j'aime يديرها. نتمنى نهاركم يدوز بخير. عاود خالتي. يا بسم الله. يا بسم الله. المهم اول حاجة الموطور مجموع، شوفوا الموطور صغير مجموع، عرفتي. وال plan اللي فيه زوين شنو هو؟ انه اول حاجة بعدا كاين اللي كنتابع لها انا، لحقاش انا طويل متر 84 متر 85. اول حاجة كنتابع لها هي رجلي هما جاو هنايا، جاو مخبين هنا تحت ال carénage، يعني واخا تكون طويل هاد الموطور باغي يجيك في الجلسة عادي، فهمتيني، ما غاديش يجيك معنكش ولا شي حاجة، غيجيك في الجلسة عادي. ثاني حاجة الجلسة مريحه، ظهرك ديما كيبقى واقف، اليديات هنايا، المرايات فيه صراحة زوينين، ماليه بلا ما نحتاجو ندويو عليها. بالنسبة لل couple فيه حقه كموطور مثلا 155، نقدر نقول لكم في ال couple يعني في ال départ احسن من الجيالينغ ديالي، غير هي الجيالينغ ديالي في الطريق زايد عليه شوية نغزه. واخا في الخيل يمكن دابا انا ما طاش على ال fiche technique، يمكن هذا اكثر. الجيالينغ عندي انا راه فيها في الخيل، فيها سميتو فيها 16، هذا يمكن فيه 18 وقيله، ولا ما عرفت واصل 20، ولكن غالبا وقيله 18 ماشي 20. ولكن كتبقى الجيالينغ كتجيب عليه الصراحة، واخا هادي فوتها في الخيل. كيجينا بال guidon زوين. عندنا هنا les commandes، بلاتي باش يبان لنا les commandes مزيان. دايرين واحد اللعيبة هنايا ما عرفتش فين هي، بلاتي دابا نسيتها. هاي عندنا هاد البوطونه هادي اللي هنا كتشعل لك واحد الضو احمر اللي كيجي هنايا في les commandes هنا كاملين باش كيبانوا لينا عادي. عندنا هنا في اليمين coupe-courant، عندنا هنا باش كتبدل ال mode واش éco ولا sport، توريك واحدة كيطلع لك يا sport. هاي شو هنا sport، انا نوريك عليها طلعت éco، ياك نخليوها sport باش يبقى شوية الجهد في الموتور. عندنا هنايا باينة تاع ال démarrage. ها MT 03 خالتي قال لي كتبان بحال غادي بشي MT. كملوا في خليناها هنا. هذه ديال ال démarrage لحقاش هو smart، يعني عندك غير بحال شكل واحد المكانة صغيرة كتبقى في جيبك ولا كتعلقها ولا كديرها في ايدك ولا شي حاجة، هي باش كتورك هنايا كيدوز ليه الضو الموتور. عندنا هادي باش هاد البوطونه هادي باش كتحل ال réservoir ديال الموتور باش تخوي l'essence. عندنا هادي تاع ال coussin، البوطونه التحتانيه. ما موالفش كنسوق ونبدا نشرح بحال هكا، جاتني في شكل. عندنا هنا هادي تاع quatre signal، سيمو الطاكسي. عندنا هادي ديال phare، خدم بها ال phare. عندنا هنا code phare، l'appel phare. هنايا السينيالات اليمين اليسار الى اخره. وعندنا هنا كلاكسون. صافي. شوفوا ال tableau، tableau simple زوين. عندنا هنايا ronflage، zone rouge واصله حتى 12 RPM. موتور خفيف ياك. عندنا هنايا الحرارة ديال الموتور ايضا هنا طالعه 81. عندنا الساعة، عندنا السرعة باش انا غادي، عندنا سميتو، عندنا ال kilométrage ها هو دابا 14000. عندنا هنايا l'aiguille ديال l'essence، وعندنا هنا الفيتاسات، هو فيه ست الفيتاسات. شوف تاكد، فيه ست الفيتاسات. donc ال moteur ديما كيبقى منفس. صافي هادشي اللي عندنا دابا هنا كطابلو قدام المرايات كيف قلت لكم كيجيو بواحد الشكل اللي هو زوين. عندنا هنايا ال frein قدام فيه disque واحد زيت، وعندنا سميتو هنايا l'embrayage. l'embrayage راه كابل عادي خفيف، واحد l'embrayage فيه زبدة. خدموا ال carte signal دابا. هو plan اللي فيه انا déjà صايقو عارف ال plan اللي فيه شنو هو، انه دابا باش ال couple باش يطلع، ها انتم كيف ما كتشوفوا ال torque فيها ودغيا كيطلع. ولكن واحد ال plan اللي فيه شنو هو، انه فاش كيوصل ل 126 كيتبلوكا، صافي كيوصل لل ronflage ديالو، بحال قلتي كيبدا يتقطع l'essence على الموتور. هنايا 116 الموتور. المهم مش هذا الموتور بالنسبة ل 150 مقارنة بال 150 اللي كاينين دابا في السوق، بلا ما نحتاج نبقى نقول السميات. هانتوما كيف ما كتشوفوا 19 120 121 122 123. لاحظوا فاش يوصل 126 بحال قلتي الموطور كيتبلوك قبل التعمر ولا بلاتي. المهم كيف قلت لكم كيوصل 126، كيوصل 126 كيتحبس ال moteur. Donc je pense وقيلا خص يداو فيه شي تغييرات، واش كيخص يتبدل البوجي ولا الفلتر، او عندهم داكشي في ال système تاع الزونطيس حابسينو، حيت كتحس بالموتور بانه باقي باغي يعطيك. جالينك تبارك الله ما كتحبس حتى حاجة. هنايا ولا تلي يا شو موطور كي كيبان، كتجيك في شكال كتشوف شي واحد صايق موطورك وغادي قدام، موطور مهيب تبارك الله. بالنسبة للموطور الصراحة كواحد يلاه باغي يبدا وفي حقه في l'ABS ما كملتش ليكم. عندنا هاد البوطونه هادي، عندنا هادي، هاي هادي reset، هادي عندنا تاع كتبدل لك trip وال kilométrage اللي فيه كامل، وهنا ال trip ياك. هادي لو بقيتي موراك عليهم بجوج كيطلعوا لك باش تبدل من الكيلومتر تبدل ال MPH. وكيف قلت لكم ال moteur déjà ABS، فيه l'ABS قدام واللور، يعني واحد ال freinage اللي فيه اللهم بارك، ما نحتاجش ندوي، ما كتبقاش تخاف. Donc دابا الموتور نقدر نقول لكم اصلاح وسط المدينة وبرا المدينة، الناس عز عليهم السفر الطريق داكشي، هاد الموتور يقدروا يشدوا فيه الطريق وهما مرتاحين، لحقاش الجلسة كيف قلت لكم فيه مرتاحة، تقدر تشد به الطريق، تهبط به اللوطو وتشد به 120 وانت مرتاح ما خايف من حتى شي حاجة. ال double في l'autoroute عادي، واخا الصراحة عشاق السفر ما كيبغيوش يديروا l'autoroute، الناس اللي عز عليهم السفر كتلقى اغلبية كتعجبهم الطريق الوطنية. انا كيجيني اللي كيسافر في l'autoroute بتسافيره ما تلعبه. الموتور يصلح للانسان اللي يلاه باغي يبدا بموتور، باغي موتور شد ال permis ديالو، باغي موتور اللي يطلق فيه يدو، تقدروا تلقوا يديكم في هذا الموتور. بالنسبة للبنات، البنات اللي باغيين يكسبوا موطور، الصراحة يصلح لهم هذا الموطور هذا، لحقاش الوزن خفيف بزاف كاع. كيف قلت لكم، فاش غنخلي لكم la fiche technique غتشوفوا فيها كلشي، غتشوفوا فيها الوزن ديال الموطور، شحال فيه في la hauteur de selle، شحال فيه، كلشي غادي يطلع لكم داكشي تما كاين. واخا donc بالنسبة لواحد يلاه بادي يقدر يبدا بهذا الموطور هذا، plan زوين validé. عاوتان طاح الباش زعزع خاطري في نص الليل تبدا تشارج، عاوتان جا العجاج طاح signal، فيلم حياتي في غطاك الدرج، عاوتان طاح الباش كيطراو.